Dans cette vidéo d'écologie générale, on traite la chaîne détritique. Alors, pour commencer la chaîne détritique, on a deux chaînes trophiques. On a la chaîne autotrophe et la chaîne détritique. La chaîne autotrophe, l'origine, c'est l'origine de la rivière ou le milieu. Qu'est-ce qu'on l'origine? Alors, pour la chaîne détritique, كتكون شي حاجه étranger جايه لداك لو ميليو اللي عندنا. alors pour la chaîne détritique هي كنقولوا لها allochtones, les matières détritiques يعني des matières allochtones. alors le terme allo كنقولوه لشي واحد بعيد علينا، فاش كنهزو التليفون الو فينك الو كذا، دونك لشي واحد بعيد علينا allochton شي حاجه بعيده. alors pour la définition de la chaîne détritique هي les matières détritiques اللي هما شكون هما؟ اللي هما la matière organique particulier grosse. مناش كتكون la matière organique particulier grosse؟ من les retombes du bois ou des feuilles et des insectes terrestres. les retombes du bois, feuilles et les insectes terrestres. alors داك la matière دوك لي زيسبيس او اي حاجه كطيح في واحد لا ريفيير، في واحد الواد، كتسمى لا ماتيير اورغانيك بارتيكولير غروس. الوغ كتكون لا ماتيير اورغانيك بارتيكولير غروس كتكون كبيره. من بعد كيوقع ليها يتصلوا بها، كما كنقول كيتصلوا بها لي ميكروز اورغانيزم اللي هما لي شامبينيون و لي بكتيري، وكيتصلوا بها لي زانفيرتيبري برويور اي لي ديكيتور les diquiquiteurs. alors les micro-organismes les champignons ou les bactéries راهم باينين. alors les invertébrés broyeurs شكي يعنيو؟ les invertébrés broyeurs هما les trichoptères, les crustacés, les mollusques ou les diptères. هادو شكيديروا؟ هادو كيديروا لا ديغراداسيون ديال هاد لا ماتيير اورغانيك particulier grosse, كيديروا لا ديغراداسيون par le mécanisme اللي كنسميوه la mastication et le creusement. يعني الماستيكاسيون كيمضغوا، الكروزمون كيكروزيو كيحفروا. alors par dégradation كيعطيونا la matière organique particulier fine. يعني par la dégradation ديال la matière الاولى gros MOPG كتعطينا par dégradation من les micro-organismes ou les invertébrés broyeurs et les décuteurs la matière organique particulier fine. هاد لي ديكيكيتور حتى هما بحال لي برويور، نفس لا ديفينيسيون ديالهم ونفس لو ميكانيزم ديال لا ديغراداسيون، وعندهم وتا هما فيهم لي تريكوبتير، لي كروستاسي، لي موليسك، لي ديبتير. alors هادو دي زيسبيس، هادو اللي ذكرت دابا دي زيسبيس. alors من بعد كتولي لا ماتيير اورغانيك بارتيكولير فين. هادشي كلشي كيوقع في وسط لا ريفيير، هادشي كيوقع في وسط الواد. كتولي ماتيير اورغانيك فين. شكون اللي كيخدم بديك لا ماتيير اورغانيك فين؟ الوغ كيخدم بها لو غيلد دو كوليكتور. لو غيلد دي كوليكتور. لي كوليكتور عندنا جوج انواع، عندنا الفلترور وعندنا الراكلور. هادو بجوج كيخدموا. هادو بجوج شكون كيكونوا فيهم لي تريكوبتير، لي سيميليي، لي ديبتير، الافيميروبتير. وكيكونوا في لي راكتور كيكونوا لي افيميروبتير والكرونوميد والسيراتوبونيد. هذا لو جيلد ديال الكوليكتور. الوغ دابا شنو كيعني الجيلد؟ لو جيلد هو واحد الجروب ديال جروب او l'ensemble des espèces qui consomment يعني qui consomment le même type de proie et وكدير واحد سلاش او يعني يقدر ويقدر لا nourrissant de la même matière. يعني يمكن داك l'ensemble انهم غير يكونسوميو لو ميم تيب دو بروا، ويمكن لهم تكون غير لا نوريتور ديالهم دو لا ميم مانيير.
يعني ياكلوا من بلا ميم مانيير. هذا واش كيعني لو غيلد. الوغ داك لو غيلد كيستخدم هاد لا ماتيير اورغانيك فين كياكلها. من بعد كيجيو لي بريداتور اللي هما لي بريداتور ديال لانفيرتيبري و لي بواسون، و كيتغداو على داك لو غيلد دي كوليكتور، و كيتغداو حتى على هاد لي برويور لي زانفيرتيبري برويور. هاد لي بريداتور دانفيرتيبري و دي بواسون كياكلوا، كتكون واحد لا بريداسيون بيناتهم، كياكلوا البرويور لي زانفيرتيبري برويور و كياكلوا لو غيلد دي كوليكتور. الوغ بحال كتقول لا شين ديال كي مونج كي، مونجون ريلاسيون مونجون شي كياكل شي حاجه، واحد كياكل واحد. دونك هذه هي لا شين ديتريتيك. عندنا لا شين اوتوتروف و لا شين ديتريتيك. دونك هذا فيما يخص لا شين ديتريتيك اللي هي كتكون في وسط لا ريفيير و كتكون با لا ديغراداسيون. و ان شاء الله نشوفوا لي شين لي دي زوتر شين. كاين لا شين اوتوتروف، لي ريزو تروفيك، لي بيراميد دو ماس دو مومبر دو بيوماس. من بعد غادي نشوفوا هادشي ان شاء الله. الوغ مع السلامه. و الا كان شي اشكال كيسيوني موا وغنديروا فيديو فيه غير لي ريبونس ديال لي كيسيون ديالكم ان شاء الله.